السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم في فيديو جديد وياكم اخوكم مروان، واليوم ان شاء الله بكلمكم عن شيء انا دوم كنت ابى اركبه بس ما ركبته، والحين باذن الله بنركبه، اللي هي الدبة الالكترونية اللي من ماركة فاركس اللي تابعة لاكس فورس. الدبة الالكترونية هي الدبة اللي تسكر وتفتح بالريموت. بنركبها بنشوف شو صوتها، اذا عيبنا ما عيبنا، بنجرب كيف الصوت بالدبة مفتوحة، الدبة مسكرة، بنشوف تركيب الدبة على كم بيعطونا اياها في المحل، وبنشوف ادائها بشكل عام مقارنة باداء الدبة اللي مركبينها الحين. بنتكلم عن الدبات بعد بشكل سريع قبل ما نبدأ بهذه الامور كلها، ونتمنى ان شاء الله انكم تستمتعون ويانا اليوم. وصلنا الحين عند المحل، هذا هو اللي قدامنا مثل ما تشوفون، JHP Auto Spare Parts LLC، والانستا مالهم محطوط على اليسار بعد JHP_ME. بندخل وبنشوف الدبة على كم، وبنشوف كل شيء عن الدبة. الحين احنا عندنا هني الدبة ياسين نجربها. اوكي، هاي الدبة من داخل مسكرة وشي تفتح، سكر تفتح. اوكي، بنشوف الحين سعرها هني 1350 صح؟ ايه 1350 اخر، ما ينزل اكثر. لا ما اوكي 1350. خلينا نشوف الحين شوية ترتيب وبنرد لكم ان شاء الله. هاي الفاتورة مثل ما تشوفون 1350، وهذا الفاركس اكس فورس. بنرد البيت ان شاء الله، بنفتحه وبنكلمكم عنه شوية. وصلت البيت وبديت ابطل. شوف هاي الحديدة شو، ما اعرف والله شو هاي، خلها هني شوف داخل. الباكجينج ماله ما شاء الله وايد زين، يحافظون عليه عدل يعني شوفوا عشان ما يخترب. اظني ما اقدر ابطله بيد واحدة، فخلني ببطله بيدين وبرد اراويكم ان شاء الله الدبة. هاي هي دبة الفاركس اللي تابع لاكس فورس، الدبة الالكترونية. الدبة هاي من المحل اللي اخذناه منه اللي هو JHP، عليها ضمان 6 شهور. 6 شهور عقب ما يتحملون المسؤولية عن اي شيء يستوي. هذا البوكس اتوقع هو اللي فيه الوايرات. هذا البوكس اللي فيه الوايرات. اوكي، وفي بعد ارشادات تركيبه ولا شيء حاطينه وياه. هاي عندنا الدبة مثل ما تشوفونها، هاي الكيبل اللي يتركب في الكهرباء ويتوصل الين الموتر، وهني من هالصوب يجي الواي بايب، هني باقي الاكزوز. شوفها من داخل كيف هاي الحين مسكرة من داخل. زين مثل ما تشوفون مسكرة من داخل. زين الحين مثلا وهي مسكرة بتقولون من وين الهواء يطلع؟ لو تشوفون الصوب الثاني بتلاحظون في فتحة هناك فوق، من هاي الفتحة يطلع الهواء، لكن تلاحظون ان هاي الفتحة صغيرة، فلأن الفتحة صغيرة ما يستوي تدوسون او تدخلون في RPM عالي والدبة مسكرة. لازم تكون مفتوحة اذا تبون تدوسون، فما ينفع تنفلون، ما ينفع تطيرون الRPM عالي، وما ينفع تدوسون مرة واحدة ريس كامل والدبة مسكرة، ولا يمكن تخترب الدبة. فدائما افتحوها وعقب دوسوا. ما راويناكم في المحل الدبة تفتح بالريموت، الريموت بعد شكله غاوي، وعاطينكم واحد سبير بعد، فواحد يفتح واحد يسكر، اي واحد يفتح اي واحد يسكر نسيت، بس واحد منهم يفتح واحد منهم يسكر. نكلمكم شوية عن الدبة بشكل عام. الدبة الهدف منها شو؟ ان تخفف الصوت وتغيره.
فهي تقلل من صوت الموتر لان الصوت يكون وايد عالي وهو جاي من الماكينه، وتعطيه نغمه غير. حسبتي يقولوا لكم مثلا اكزوز كورسا صوته حلو، اكزوز بورلا صوته حلو. هو مو بالاكزوز، الاكزوز مجرد بيب، الدبه هي الشغله الرئيسيه. حسبتي وايد ناس شو يسوون، بدل ما يغيرون الاكزوز كامل يغيرون الدبه بس، وهاللي انا الحين سويته، بس بغير الدبه. الاكزوز نفس ما هو، بس بغير الدبه وبخليها دبه اكس فورس. يبنى الحين دبه الاكس فورس الفاركس ورشة الخوانيج لصيانة السيارات، نفس المكان اللي ركبنا فيه الهيدرز. الحين نتريا الريال هناك يخلص وبنبدأ إن شاء الله نركب الدبة. هاي دبة الماجنا فلو التجارية بطلناها، وحين نطلع الإكسبورس. وهذا الفرق في الحجم، الاكسفورس اصغر والماجنا فلو اثقل بعد. هذا الواير بنركبه الحين، دام ان خلصنا نركب الدبه بنركبه من الصوب الثاني هناك. البارحه ركبنا دبه الاكس فورس، اليوم نرجع مره ثانيه نقول لكم شو عندنا على الموتر. الموتر عليه فلتر فولنت، هيدرز يو اي هاي برفورمانس لونج تيوبز ويا الواي بايب، وطبعا اخر شيء دبه الاكس فورس. هاي دبه الماجنا فلو شليناها، بنراويكم دبه الاكس فورس من تحت. هاي دبه الاكس فورس فاركس اكس فورس، مركبه بواير. الواير يجي من هني، نراويكم. الواير مو بوايد عايبني، يعني احس انه شوي ممكن احسن الواير، بس هني شوفوا هذا الواير داخل مال الولاعه، وهني البوكس الاسود مال فاركس، وي الواير من هني وهنا من تحت، ما ادري يبين ولا هذا. اوكي، فهو جاي هني بطل شيء هني يابه من تحت، فاحس الوايرات يبالها شغل اكثر. المهم الحين احنا ما علينا، بنجرب وبنشوف كيف بيكون صوت الدبه. اول شيء بنعرض لكم مقطع كنا عارضينه قبل في القناه عشان تشوفون قبل كيف كان الصوت، وبعدين بنعرض لكم الصوت حاليا ويا دبه الاكس فورس.
ختاما بس عشان اكون صريح وياكم، ابى اقول لكم ان صوت الدبه وايد عيبني، وايد عيبني، وايد يعني الصوت صراحه جميل، لكن حتى الفيديو ظلم الصوت. يعني الصوت في الصدق وايد احلى. وثاني شيء الدبه يوم هي تكون مسكره وايد اهدى عما تشوفونها في الفيديو. في الفيديو ما ادري ليش بس كانت تبين حشره شويه، هي في الصدق وايد اهدى. كأداء صراحة الأداء وايد عايبني، بس طبعا ما كنا ندوس نحن والدبة مسكرة لأن هالشيء يخرب الدبة. أدائها طبعا ما الأداء ما بيفرق، بس قصدي أداء الصوت كان وايد حلو. وايد أنا مستمتع فيها صراحة، وايد أحلى عن الماجنا فلو، وايد أحلى حتى عن الكورسا. هذا كل اللي عنا اليوم، ونتمنى لكم التوفيق إن شاء الله. إذا اشتريتوها موفقين ان شاء الله. اذا قررتوا شيء ثاني بعد في اشياء حلوه مثل البورلا، لكن انا لين الحين من الاشياء اللي انا جربتها هاي احلى وحده. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.